الازاز لازق في الخشب زي الحديد، افكه ازاي من غير كسر؟ دي ظرفة نيش طبعا فيها مادة السيليكون زي ما احنا شايفين. الازاز اهو معمول بالسيليكون. هنشوف دلوقتي هنعمل ايه علشان نطلع الازاز سليم من الخشب بتاع ظرف النيش. ده زيت مكن او اي نوع زيت عندك، بتمشي على الفواصل دي اهي. حط الزيت وهنسيبه لفترة لغاية لما مدة ساعة او ساعة ونص كده، وهنرجع تاني هتلاقي ان شاء الله الازاز طلع سليم معاك. ورجعنا تاني بعد ما عدت ساعة او ساعة ونص زي ما قلنا، ورشينا على اطراف الازاز والخشب الزيت. هنشوف دلوقتي لوح الازاز هيعمل معانا ايه. بسم الله اهو يا جماعة، بسم الله ما شاء الله. لوح الازاز طلع معايا بكل سهولة. ادي لوح الازاز اهو طلع معايا بكل سهولة. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله.